اللي احنا كنا بنقول عليه دايما دعوه الام يعني. بالظبط. روح ربنا يحبب فيك خلقه يعني، وديت ما زالت الحمد لله. بعيدا عن كرة القدم، أنا عايز من هو حسن شحاتة؟ ومن أين أتى حسن شحاتة؟ ومن أصحاب الفضل على حسن شحاتة، سواء لاعب سواء مدرب، في التاريخ الطويل والإنجازات الكبيرة اللي عملتها وأنت لاعب وأنت مدرب. أنا عايز أقول لك حاجة بس مهم، يمكن قلت لك قبل كده، إحنا لعبنا ضد بعض حوالي مثلا 7-8 سنين. 10 من 74 ل 82 83. مستر كوتي كان كل الماتشات تقول خلي بالكم حسن شحاته، وكان في علي خليل والخواجه، كان يقول يونس انت لازم عينك على حسن شحاته. ما انت كمان خدتني مره واحده. هنتكلم فيها بعدين. هنجي لها ان شاء الله بعدين. ان شاء الله يا ابو علي. هو في كلام مبسط يا كابتن مصطفى يعني. حسن شحاته انسان من كفر الدوار، تربى في كفر الدوار، ترعرع في كفر الدوار، ظهر في الكويت. طبعا وانا في كفر الدوار اللي كان لي فضل عليه بعد ربنا سبحانه وتعالى الله المرحوم كابتن حسن الفار من عيله الفار، شريف الفار وحسين الفار، المجموعه دي. لما جيت الزمالك الكابتن حسن حلمي طبعا ده الله يرحمه محدش هيقدر ينساه، ودي لي فضل على ناس كتيره جدا جدا، انا واحد من الناس دي. المدربين اللي انا اتدربت معاهم ولهم فضل عليا كابتن زكي عثمان ربنا يديله الصحه طول العمر، الكابتن محمود ابو رجيله، مستر بابي الالماني، مستر كرامر الالماني اللي كان موجود معانا في افريقيا 74 في القاهره. يعني انا بعتبر هم دول. طبعا مش هقدر انكر المجهود اللي بذل من اهلي ومن عيلتي، سواء من والدي ووالدتي واخواتي. يعني هم في طريقي كان في كتير، يعني في كتير، بالرغم ان هو كان طريق صعب الوصول للقمه. وكنت لازم تحفر في الصخر زي ما بيقولوا يعني. لكن مع دعوات والدتي ووالدي ومساعدتهم ليا واخواتي، وزي ما قلت لحضرتك الاشخاص الله يرحمهم جميعا، خلي الكابتن زكي يديله الصحه والكابتن محمود ابو رجيله يديهم الصحه، دول وقفوا معايا وقفه كبيره يعني. وقفه كبيره، مش انا مثلا كنت وحش وبعدين هم وقفوا معايا بتاع، لا، بقول لك طريقي زي ما يقول الصعود للقمه كان طريق زي ما بيقولوا ايه، صعب جدا يعني. حفرت فيه في الصخر لغايه اوصل زي ما بيقولوا اوصل للمكانه دي. طبعا ده ربنا سبحانه وتعالى ده سيناريو مكتوب وبيتحقق، بس بيبقى محتاج مجهود يبذل فيه عشان توصل للي انت اللي كنت بتتمنى تحقيقه، او اللي كنت عاوز توصل له، واللي كنت عاوز مش عاوز اقول النجوميه، لان النجوميه ديت في كل مجالات يعني. لكن الشهره اللي انا وصلت لها، اللي انا كنت دايما لما اقعد اتفرج في التلفزيون في الستينات على الاهلي والزمالك والترسانه والاسماعيلي، وتتمنى ان انت تبقى واحد من الفطاحل الكوره دول. ربنا حققها لي يعني، امنيه ربنا حققها لي، ويمكن اعطاني اكتر من اللي كنت انا بتمناه. ودي حقيقه يعني. ابو علي، انت عارف الكلام ده لا يتاتى بسهوله. لازم هناك عمل، لازم هناك مثابره، اكيد. لازم هناك اصدقاء، لازم هناك رمز للحياه، اكيد. بنتعلم منه يعني، ونحن عاشرنا بعض سنوات طويله. لكن عايزين نخش في الموضوع اللي شغل الشعب المصري كله، موضوع ماتش الجزائر الثالث. مش هتكلم على الاولاني ولا على الثاني دلوقتي، انا هتكلم على ماتش الجزائر الثالث. بعد انتهت المباراه هنا 2-0، واحنا كان لسه هنتكلم عليها برضو. ايه اللي دار من بعد المباراه مباشره، من نواحي اداريه، من نواحي فنيه، من تجهيز لعيبه، كل الكلام دوت. بص يا كابتن، بس قبل ما تجاوب يا كابتن علي، دكتور وليد دعبس رئيس القناه عايز يرحب بيك، لان رغم اهلاويته، وانت عارف انت قلت لي الجمله ديت، لكن يعشق حسن شحاته. اهلا يا دكتور. خير يا كابتن مصطفى. منور يا دكتور. كابتن حسن شحاته منور موديل سبورت. الله ينور عليك يا دكتور بقى. الدكتور وليد ربنا يخليك يا رب. كابتن حسن بتنورها. ربنا ينور عليك يا دكتور وليد. انا بكلمك بجد. انا عايز اقول لك ان انا
يعني اتزنقت في الطريق، لان انا موجود اهو في القناه مستنيك لما تخلص. ان شاء الله. ليا الشرف ان انا اسلم عليك فقط. ربنا يخليك يا دكتور وليد، متشكر. انا عاوز اقول لك كلمه يا كابتن حسن. اتفضل. انا هتكلم كواحد من جمهور مصر. انت بالنسبه لنا راجل مصري اصيل، عندك حميه وعندك حب للبلد وعندك كده، يعني ايه، ما بنحس بيك في الماتش، بنحس كاننا واحد مننا هو اللي بيتفرج في تدريبك، في الجول لما بيجي، في الجول لما بيروح، بنحس بيك قوي، بنحس بيك انك مصري وعندك انتماء، وفتحت لكل المصريين سكه ان يبقى المدرب مصري مختلف جدا عن ان هو يبقى مدرب اجنبي. لان المدرب المصري في المنتخب ده بيدي روح، بيدي ان اللعيبه ملتفه حواليك بيحبوك، الحمد لله، الجمهور بيحبك، الحمد لله. انت السبب في حب الناس لاتحاد الكوره انت السبب في حب الناس للمنتخب. يعني انا عاوز اقول لك الانجازات اللي انت عاملها مش بس على مستوى البطولات، انت عرفت تعمل روح وعرفت تلفنا كلنا حوالين علم مصر. احنا بنحب مصر كلنا، وانت بتحب مصر واحنا بنحبك. ربنا يخليك. ان شاء الله دايما بالتوفيق يا كابتن حسن. شكرا يا دكتور، ربنا يبارك فيك ويخليك يا رب. شكرا يا دكتور على المداخله الجميله دي، وانا عارف كنت حريص على انك ترحب بكابتن حسن شحاته، ومش حضرتك بس، من اول الدكتور وليد دعبس لحد اصغر واحد في القناه بيرحب بيك، وكانوا سعداء جدا بوجودك يا كابتن حسن. عايزين نرجع لماتش الجزائر. تحب نتكلم الاولاني ولا من الثالث، ولا انت عايز تبتدي منين في الجزئيه دي؟ اصل هو كابتن مصطفى، انت عشان تتكلم في الموضوع ده، وبالرغم ان انا مش عاوز ارجع له، لان انا كل ما برجع له بتتعب. يعني المهم يعني نتكلم احنا، حتى ناخدها من الماتش الاولاني هناك، يعني عشان ما يبقاش الماتش الاولاني هناك عادي، احنا رايحين نلعب مباراه عاديه جدا زي كل المباريات اللي بنلعبها يعني. وبعدين حصلت بعض الحاجات بعد ما وصلنا الفندق وبعد ما اتعشينا، حصلت لنا بعض الحاجات اللي احنا كنا شاكين يعني ان احنا ممكن يكون مقصوده يعني. ولغايه دلوقتي ما اقدرش اقول لك اذا كانت مقصوده او غير مقصوده. التسمم يا كابتن حسن؟ يمكن انت ممكن تتاكد، هقول لحضرتك، يمكن انت ممكن بعد الماتش الثالث تقول الكلام ده كان مقصود، لكن وقتها صعب ان احنا نقول ان هي كانت مقصوده، وصعب نقول ان هم ممكن الجانب الجزائري يقدر يعمل فينا كده. كان صعب ان انت ممكن ساعتها تصدق، لكن هو حصل مع اكتر من شخص. يعني انا حصل معايا وقعدت 3 ايام، يمكن انا ما كنتش بنزلش التمرين اصفر يعني. ورحت الماتش بالرغم ان الكباتن في الجهاز طلبوا مني، والكابتن سمير طلب مني، والاستاذ حازم الهواري، ان انا ما اروحش المباراه، ودي كانت عمليه تبقى صعبه ان انا ما اروحش المباراه، وتبقى صعبه كمان على اللعيبه هم ما يشوفوش مديرهم الفني معاهم. فانا كان حماده صدقي، كان احمد عبد الغني ممكن يروح فيها، كابتن حسنين، الدكتور ابراشي، كل دول وقعوا وحللنا. والدكتور ماجد خد مننا عينات، بالرغم ان احمد عبد الغني راح المستشفى، لان احمد عبد الغني كان ممكن يروح فيها. فخدوا مننا عينات، والعينات كلها طلعت ايجابيه ان في تسمم غذائي. الوقت اللي فيه في الغرفه وقاعد جنب سياده السفير في الجزائر، وكابتن سمير زاهر واستاذ حازم الهواري، و2 دكاتره جزائريين جم عشان يشوفوني. الكابتن سمير بالامانه يعني، كابتن سمير واستاذ حازم قال لك احنا لازم نثبت حاله. نثبت حاله، مش حاله عشان حسن شحاته بس لوحده، لا، نثبت حاله للتحاليل اللي هي اتعملت وطلعت ايجابيه ان في تسمم غذائي. لكن سياده السفير كان ليه راي تاني ان دي ممكن يا جماعه لا، ما نعملش مشكله سياسيه بسبب كذا ماتش كوره برضو والكلام ده كله. ومشينا على كلام سياده السفير، لان احنا فعلا برضو يعني ما كناش يعني مصدقين ان ممكن تحصل حاجه زي كده، او مش مقتنعين ان دي حاجه مقصوده. فبنقول ان الحاجه ديت احنا فكرنا فيها بعدين بعد الماتش الثالث بالذات. فخلاص الامور عادي، ورجعنا ورحنا القارات، وجينا من القارات لعبنا ماتشاتنا والكلام ده كله. الماتش اللي كان هنا زي ما كلكم حضراتكم عارفين، يعني انا مش هقدر اتكلم فيه، لان بس بعد اذنك بعد اذنك انا برضو مش عايز افوت الماتش الاولاني. انا في اعتقادي الشخصي احنا الشوط الاولاني زي الكتاب ما بيقول في الكوره بالظبط كده. ايه الدروب اللي حصل في الفرقه من وجهه نظرك كمدير فني او كتعليمات او بص يا كابتن مصطفى،